طبيعة السلطة السياسية. موقف ماكيافيلي. يشوف هذا ماكيافيلي أن الحكام يجب عليهم التحلي بالقوة والمعرفة، وعليهم استخدام كل الوسائل للتفوق على خصومهم وبلوغ غاياتهم، وعليهم إخضاع الناس لسلطتهم بالقانون والقوة معا. موقف ابن خلدون. يشوف ابن خلدون أن الحاكم يجب أن يكون القدوة لشعبه، يحترم الأخلاق الفاضلة، يتعامل بحكمة واعتدال مع شعبه، ويدافع عن الحق.